Bonjour, je suis content de vous présenter un résumé de la note ministérielle relative au déroulement des contrôles continus pour l'année 2021-2022 cycle primaire. Alors, selon la loi cadre, notamment les mesures du projet 12 visant l'amélioration du système d'évaluation et de soutien, le ministère a annoncé quelques modifications concernant la gestion des contrôles continus. Donc, بطبيعة الحال هذا خاص بالمذكرة الوزارية المتعلقة بطبيعة الحال بتأطير إجراء المراقبة المستمرة للموسم الدراسي 2021-2022 بالنسبة التعليم الابتدائي. بطبيعة الحال تفعيلا لمقتضيات القانون الإطار، وخصوصا البرنامج 12 أو المشروع 12. بطبيعة الحال اللي كينص على أو كيتعلق بتحسين وتطوير نظام التقويم والدعم المدرسي والامتحانات. بطبيعة الحال هنا الوزارة بطبيعة الحال أعلنت على مجموعة من التغييرات فيما يخص التدبير ديال هاد المراقبة المستمرة، الفروض المراقبة المستمرة. Alors pourquoi? Tout simplement pour augmenter le degré de crédibilité des résultats des contrôles continus, assurer l'égalité des chances entre les apprenants et enfin exploiter les résultats obtenus en évaluation pendant les séances de soutien. بطبيعة الحال هاد السؤال لماذا هاد التغييرات؟ إذا بطبيعة الحال أولا من أجل رفع من مصداقية نتائج هذه المراقبة المستمرة، ثم من طبيعة الحال من أجل ضمان تكافؤ الفرص بين المتعلمين والمتعلمات، وأيضا من طبيعة الحال استثمار نتائج المراقبة المستمرة، ومن أجل إعداد من طبيعة الحال أنشطة للدعم ومعالجة تعثرات التحصيل لدى التلاميذ والتلميذات. Alors, modalité d'organisation des contrôles continus. Alors, on distingue les contrôles continus des classes ان كونترول كونتينيو شاك سيمستر. دونك هنا غادي نتكلموا على انواع ديال بطبيعه الحال واصناف ديال المراقبه المستمره. اذا كاين عندنا ما يسمى بالمراقبه المستمره الصفيه، يعني لو كونترول كونتينيو دي كلاس. اذا غادي يكون عندنا بطبيعه الحال فرد واحد كل اسدس. اذا بمعنى ان في الاسدس الاول غيكون فرد، وفي الاسدس الثاني غيكون فرد اخر، وهذا الشيء بالنسبه لجميع المستويات، يعني الأول والثاني والثالث والرابع والخامس والسادس. Alors on passe maintenant aux matières, coefficients et poids. Donc غادي نتكلموا على المواد ونتكلموا على المعامل ونتكلموا أيضا على الوزن. Alors pour les matières بالنسبة للمواد، donc عندنا اللغة العربية langue arabe، اللغة الفرنسية langue française، les mathématiques donc الرياضيات، langue amazigh donc الأمازيغية، l'éducation islamique التربية الإسلامية، l'histoire géographie التاريخ والجغرافيا، ليفي سيونتيفيك دونك النشاط العلمي، إدوكاسيون ارتستيك التربيه الفنيه، إدوكاسيون فيزيك التربيه البدنيه. بالنسبه للمعاملات بطبيعه الحال عندنا دائما واحد بالنسبه لكل ماده. الوغ بور لو بوا الوزن عندنا 50% بالنسبه للمراقبه المستمره الصفيه. Pour le deuxième type de contrôle, nous avons les contrôles continus unifiés. Donc un contrôle continu unifié chaque semestre, à l'exception du deuxième semestre de l'année terminale, l'examen provincial unifié 6e année de l'enseignement primaire. Donc هنا غادي نتكلموا على النوع الثاني او الصنف الثاني ديال المراقبه المستمره، اللي هو المراقبه المستمره الموحده. دونك غادي يكون دائما فرد بطبيعه الحال موحد في كل اسدس، يعني الاسدس الاول غادي يكون فرد موحد، وفي الاسدس الثاني غيكون فرد موحد. هادشي بالنسبه للمستويات الاول والثاني والثالث والرابع والخامس. الوغ بالنسبه للاستثناء اللي كاين عندنا في السادس، غادي يكون ايضا عندهم هما فرد موحد في الدوره الاولى، هو اللي كيعوض من طبيعه الحال داك الامتحان الموحد المحلي. ثم غادي يكون بالنسبه للدوره الثانيه غنتكلموا على الامتحان الاقليمي الموحد. Alors pour les matières, coefficients et poids. Alors donc هنا لاحظوا معايا مزيان بالنسبه لهذا الجدول، بالنسبه تنتكلم على المراقبه المستمره الموحده. اذا لاحظوا هنا في المراقبه المستمره الموحده كنستثنيو التربيه البدنيه والتربيه الفنيه. اذا المواد غيكون عندنا فقط اللغه العربيه، اللغه الفرنسيه، الرياضيات، الامازيغيه، التربيه الاسلاميه، التاريخ والجغرافيا، ثم النشاط العلمي. بالنسبه للمعاملات دائما عندنا واحد. وبالنسبه من طبيعه الحال الوزن عندنا 50% بالنسبه للمراقبه المستمره الموحده. اذا الملاحظه هنا لو بوا دي كونترول كونتينيو سوماتيف، كونترول كونتينيو دي كلاس اي كونترول كونتينيو يونيفيي اي دو 75%. على بنتكلموا ملي كنتكلموا على الاجمالي، يعني المراقبه الصفيه ثم الموحده، الوزن هنا تيولي 75%.
Alors pour maintenant les matières et les coefficients et poids de l'examen provincial هنا غنتكلموا على بطبيعة الحال الامتحان الموحد الإقليمي بالنسبة للمستوى السادس. إذا بالنسبة للماتير عندنا فقط اللغة العربية والتربية الإسلامية واللغة الفرنسية والرياضيات. بالنسبة للمعاملات لاحظوا معي مزيان، هنا بالنسبة للغة العربية والتربية الإسلامية المعامل هو 3، بالنسبة للغة الفرنسية المعامل 2، وبالنسبة للماتيماتيك المعامل أيضا 2. الوغ بالنسبة للوزن هنا 25% بالنسبة للامتحان الموحد الإقليمي. ردوا البال هنا ملي كنتكلم على 75% ديال الإجمالي بالنسبة للمراقبة المستمرة الصفية والموحد، ثم الموحد الإقليمي 25%. هذا الشيء بالنسبة للسادس. الوغ فيما يخص المستويات الأخرى غتكون عندنا 50% ديال المراقبة المستمرة الصفية، ثم 50% ديال المراقبة الموحدة. La question des différences entre les élèves au niveau des résultats obtenus en évaluation est un fait réel, qu'on ne peut pas nier. Alors il devient indispensable d'instaurer un dispositif de soutien efficace susceptible de combler les carences enregistrées. Le déroulement des activités de soutien se fait en plusieurs étapes. La collecte des données, analyse et interprétation des données, prise de décision, planification des activités de soutien, formation du groupe selon les résultats obtenus, préparation des activités de soutien. Alors بالنسبة للاستثمار ديال النتائج من طرح ديال المراقبة المستمرة اللي هو متعارف عليه، وهذه حقيقة ما يمكنناش نكروها، أن من طبيعة الحال الفوارق بين التلاميذ هي حاضرة في أي مستوى وفي أي قسم. إذا هنا من طبيعة الحال من بعد ما تيقوم الأستاذ بتصحيح من طبيعة الحال الفروض وتحليل النتائج ديالها، من طبيعة الحال هو مطالب باش يوضع واحد خطة ديال الدعم من أجل معالجة التعثرات. بالنسبة لهاد الأنشطة ديال الدعم من طبيعة الحال كتخضع لمجموعة من العمليات. العملية الأولى هي لا كوليكت دي دوني، يعني من طبيعة الحال جمع المعطيات، ثم اناليزي انتربريتاسيون دي دوني، تحليل هذه المعطيات. من طبيعة الحال هنا من طبيعة الحال الأستاذ كيحاول يحدد الأخطاء والنوع ديالها، المصادر ديالها. اي اون فان لا بريز دو ديسيزيون، هنا القرار. من طبيعة الحال هنا تيوضع خطة ديال الدعم، ومن طبيعة الحال تيكون تفييع ديال التلاميذ وإعداد من طبيعة الحال الأنشطة الخاصة بالدعم. شكرا وإلى اللقاء.